حاولت سمعتات زعرده وجله أو وش دخلت عمت بزحش من قد كايدو كم زخل مرأيز جمرنا له من أزينا باشحات يكون بعسرتها هاشحات حزون ناتفناقله على لا موت سدت زخون الخنتات نرقلنا نزول دمصنا سمعنا دو كبل كنقالس قالسنا نحيل مش كلهم نزل قالس زلقوا فوقنات زلنا متحوار خنطناخر كنفللنا حدا عبي يكون ነገር نايز سلف علامه ناي بريتوريا سمعنا تستعمل من قد كفصم مغباري انا ناي غيزاو محدار ام حداري نيره طرح يكونس بريتوريا واستفرموا مس جنرال سرقانون سلازم نورنا አፈጻጽማ ዝምልከት ነውሕ ጊዜ ምስ ፌደራል መንግስትና ተላዘብና መጽና ኢና ግንቦት 2015 ክምለሱ ዘግብር ፕላን ወጽና ኩልና ተቀበልናዮ ቤት ጽሕፈት ሕወሓት ኣብ ሓውልቲ ዝዓረደ ናይ ስራሕ ፈጻሚ ክፋል ስለዚህ ተቀበሉ ናት ንተፈናቀልቲ ስለዚህ ይጠቅም ናት መብዛሕትኡ ናይ መንግስቲ አካል ስለዚህ ተቀበሉ تنا حوحات مرحنا تيزبل خاب سلطان وزا كنبر سلازي خل قلقليو بسرق الصوافر دما ناي تفناقلت قداي تتملسو بحق من قسطاو من قد مسرت ناي تقراي بوتاتات تتملسو ناي سرق اجنداو زعصلو ناي قبن انتربرايز دوزلو لخنتات مهلاو سلاز امان اطرح زعنكفلو قنبوت 2015 بتمساسالي 2016 بتمساسالي 2010 شوعتن نقبرو زحاسبنا له مولو بمولو سلطان خنقاصرنا بزل ناي دحرت من قصاص تنور يزلنا شكرنا تقادد زخونن هنتا بريتوريا يفصم مالت ابز قروا تفلطوا تسمعوا تخونيهم بريزيدنت باسانجو مقاله هيدم نيرم صقروا حساب قدم حزون فيدرال منغستي مساعدات الفيدرال منغست ناقصوا لمرحتهم زبالن زي بحال ناول كوصن حقل غزي سلازغون حس فدرال منغست وقاس ياخلنا وزلو ساعه يبصح فدرال منغست قديت اواጣ خللو من زتراطر ነገር የለም ኦባሳንጆ ዝኸርሉ ምክንያት فدرال منغستي بريتوريا امفصام ክንጻዋጸብልና ዝብል ፖዚሽን ስለዝሓዘ ናይ ኩልና ፖዚሽን እዚ መን እንታይ ገይሩ መን እንታይ ክሰርሕና ተገቆ ይሰርሕን እንታይ ከይተሰርሐ ዝተረፈ ነገር ሎ ቀልጢፍና ክንሰርሖ ህዝብና ናንበረበቱ ክምለስ نور من محدار كتكل نمقوار زخول سرحتي تسعواتنا نسرح زبلي بوغن عمقلة كل النجر حكمة كان حق وصعب استجور أكاينا من قست منزع له خذوا الحيلي بريتوريا فريسوس لازلنا خم بحدش ريني وقاشات كنقبرينا زبل أشكع اللي جميلو ذا مسنا مناي دقة حيلتات العلو كله مبزحتي أمو بتقراي أو اشتغل دعمت استفتصم قبنات مستفتصم أنا شعب حيلي خوينو كوابتات كالترامس أو زواج أرنا أفريقيا أو سودان ترح زي كون سو خالوت كوابتاتون كزر زنكاس أصل الحيلي بريتوريا بعرف أفرسنا هاللون كم بحدش كدارادر نزين يقوار زخل لما دقنا بمشتان أو سودان سنافقود خالوت بتاتاتون ناتوصلوا حدش عقمي حدش وتر المفتار زنكاس أصل اللقنتات اللون حزون سقط نقبر بفيدرال يكون بخالوت وجنات بريتوريا تاي فصمنا تاي فصمنا نزبل تصواصينا قلطفنا تغوارو نغورو لخنتات كفتر صاويت كنقرو خللنا تفناقل خملس خللو حق منግስት ዘረጋገጾ ናይ ትግራይ ቦታታት ብዙሕ ጊዜ ደጋገሚ ቦታና ያረክበና ዝባል ዘረባ ቦታ ናይ ተፈናቀልቲ ናይ ሕወሓት ዝባል ቦታ የለን ናይ ትግራይ ቦታይ በጀት ምዕራብ ትግራይ ሕዙን ትግራይ ዝምደብ ክሳብ ቀረባ ጊዜ በጀት ተጦ ዝወለሉ ምክንያት ምርዳይ ካለ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ክላሪቲ ክህልወና ዝግባእ ፌደራል መንግስቲ ናይ መምሃራን በጀት ናይ ጥዕና ባጀት ኣይኸፍልን ኣይምድብን ናይ በጀት ድጎማ ይዝን ትግራይ ግን تحمق نجر كما مقجز وصيام سميت كيدم أبي أحمد التاليل وسيدوهم نو أبي أحمد لحدارون خودة كوا هلا على الخودة مني نمتعكم تناقرنا تعينت وقعي زبصر
حدا بسرنا قلنا أولى بتصح حبريتها مردأتها وين يقربكم حاسوتيهم ناي تيك توك كلتا سلسة أنت بجاب فيديوهم حسكم ما تيهم سئلوا حلف اقرا من قدو قلعوا تيك توك لسرحوا قصهم دات أمامون دا شرمامو حس كامت خاص بك أو سميت كيدو تقراوايكم زي قبرلو ناوزي أتل أمو يترحنا يدو من دي سريدوا من دي عدو سينوا تاخوني دي خا عدو واتيو أي تحتتي دها وا نفس الشيء تخنبر لفوت تسوني أدي خوين هم عينة أمل بهقل اللو سوني أدي خوين تاخومو إلكا تحامي علىها تور أزيل علىها قوالن ستيت حافتخا تاخوينا أخاب جز أوتيا تاخوينا أخاب الدي أتفليا تاخوينا أي عبد حديقة خيدا ناوزي خمزي له هو التداري قايلكا أي تحتي دي قتلخونك حكي لك الله من يخم أجروا تا عينت مجد دي مجنقي مهكي نجرت الهل يو عدا ناو خمزي له حاوي ناو خمزي له بسلا بس يحني الكا تحتي دها الشتوم سميت للو تجارس أبي حمديو التاليلو توعيوان بل توم ليبياني وتجارخ منيو التاليلو توعيوان تقول له تعد لما حضر منقص ليبياني نوعيو بقى شويدو عدا مسيدوهم كما موقز أنفولي وسيدوهم ركاشات يخم يتروحي تايزي تاعين تاينجرا ما أنا أسيندهم عين وركني أكم ليت حد ليت واتس تجدد أيه خمزي لو مني أنببي لو من الثارح مني ماني لقد كان عخا هند جزع سويتي الملك حم قدام يديقر خلا يديقر تمهركم جازتني مويا إيه خبرة لأني جزعي عدي فتي قالت السبب ملو بزعواز زينا خد صحف كتاب بالفيديو خد أرار اختنب بتلحاسي ما إنما قديدو كأخوني دليها أخات جور لها وسين كأخات جور لها أزوي سريحة خوالعي أزوي جرائيو أزوي منوريال كات خاوسيد كايو لا يترفك كاودي هاي لي خيتنا مرة لي قرب سر خبر البال نجر كوني أحواتك كوين زين أحواتك أنا أشتي أحواتك تلخون بقبل الله تلخون كواس تخيلك تشفنا لان تخيلك تحجزان تخيلك ها ناوزي لدارجن ناوزي لبصحن تأجم تايو نمنت أين عدن حد قال له وسأل له منيو من ورث إنوان النيفت وتايلك أخذت مرمر السخطة وجي أخذت دفر وعديتها نكو نايقلي إن بيت ما أسرتكو إني أما قاله ويبخالي بوتا تانا فقد أسرت دك خن من تاي يوصل اللي يمكن أو خن تواهيل أنت أسيرين وعديتها تكو دك إن خانة خلاكو أنت توقعنا لها شذا عدي أسيرك نتاقوا على خاء كاب تقرأ وتقع هم زجيرة تشويدا قال لك توقع مالتي بقى لي ترفقكم سوء مالكو يكاليو خالي يسرح مسرح يكاليكو معلتاو من والي سرح خالي تبلع كابر اسخاشت كاتبل جنرال تادس ورده امنتاي كونتات يركب بريزيدنت غزياو ممحدار تግራይ جنرال تادس ورده 30 ميازيا كاب سلطانو كاب زعلو جميرو بزعبا زركبلو كونتات زغلص زخونه ጭቡጥ حبريت አይነበረን نتوسخ حد عمت بمنግስት فيدرال سلطانو تناوحلو نيرو هوحات جنا نزينة إجوام نتي قدم كونات زنبرن بسممع بريتوريا زفرسن بيت مخريب من لاس أبومبر اتودب بريزيدنت اتكلل كم زخونون أويجوم جنرال تادسة بسنكز نزمت صعبين ات سلطان جزياو من محدار بقولبة استقوصات صراحيلي كم زخون أفليتو نيروم بدحرزي دهايو ايتسمعن صنيحو جنرال تادسة ورده اب منتاي كونتات كم زركب نفلما اوان كاب مقرباتو ጭቡጥ حبريت رهبنا لنا امباسادر امريكا ايرفين ماسينغا مس جنرال تادسن مرخب قصرو بمحز بربع 8 حمله 2018 عام تمرت اثيوبيا كاب اديس سابا ناب مقله تغعيزوم ندحنتهم شمم زين قلصوم مقرباتو امباسادر ماسينغا قدم حزون نجنرال تادسه كرخبو فتينو كم زي سمرلو يزاربو اتناي ربع كالاي قصرو ينيرو بكبابياوي أقوصاصرا رفاد ساعة 5 كرخبو توقاصيروم كباب ساعة 4 رفاد غنا ناب وانا حلوا جنرال تادسه سلك تدويلو حدا قطين تئزاز تمحلاليفو اتي كاب حلافي VIP حلوا بيرو سلامن صطان استدوله سلكي نت كونتات قيرو
ምንም ዓይነት ዕጀባ ከይትህቡ ምንቅስቃሳት ከይትገብሩ መኪናታት ከይንቀሳቀሳ እዝውን ንጀነራል ታደሰ አፍልጥዎ ዝብል ትእዛዝ ነይሩ ነቲ ትእዛዝ ጥሒሶም ዝኾነ ምንቅስቃስ እንተገይሮም ድማ ካልእ ክገትእ ዝኽእል ሓይሊ ከም ዘሎ ሓውሲ መጠንቀቕታ መምርሒ ተዋሂብዎም እዚ መምርሒ ድማ ንባዕሉ ንጀነራል ታደሰ ከምኡውን ንኩሎም ሹፌራትን ሓገዝቱን ክንገሮም ተሓቢርዎም ሽዑ እቲ ሓላፊ ሓለዋ ዝተዋሃቦ ትእዛዝ ንጀነራል ታደሰ ፍሊጥዎም እቲ ጀነራል ንዘይተቐበሉን ባዕለይ መኪና እናዘወርኩ ክኸይድ የሉ ተበጊሱ ከም ዝነበረውን ቢቢሲ ዝረኸቦ ሓበሬታ ይመልክት እቲ ኩነታት ኣብ ልዕሊ ሓለውቲ ኾነ ኣባላት ስድርኡ ኣዝዩ ዘጨንቕ ከም ዝነበረ እቶም ምንጭታት ቢቢሲ ተዛሪቦም ብፍላይ ኣባላት ስድርኡ ይትረፍኻ ምስቲ ዘሎ ኩነታት እንታይ ከም ዝፍጠር ኣይፍለጥን ኢሎም ከም ዝለመንዎን ከይወፅእ ከም ዝተማሕፀንዎን ንምፍላጥ ተኻኢሉ ኣብ መወዳእታ ጀነራል ታደሰ ብማዕዳ ቤተሰብ ተመሊሱ ነታ ኣምባሳደር ደዊሉ ነቲ ኩነታት ኣረዲእዎም ሓደ መቕርብ እዛ ኣጋጣሚ ሓደ ዓዲ መርሕ ዝነበረ ጀነራል ናይ ምዝራብ ሰባት ናይ ምርካብ ናይ ምንቅስቃስ መሰሉ ብወግዒ ተዓጊቱ ከም ዘሎ ዘመልክት እዩ ወፂኡ ነይሩ እንተዝኸውን እንታይ ከጋጥም ነይሩ ክብል ብሕቶ ሻቅሎት ተዛሪቡ መምርሒ ትሒሶም በይንኸ ኣይንሰደካን ምሳኻ ክንከይዲና ዝበሉ ኣባላት ሓለዋ ከም ዝነበሩ እዮም ምንጭታትና ገሊጾምልና ኣምባሳደር ማሲንጋ ምስ ምክትል ኣቦንበር ህወሓት ኣይተ አማኑኤል አሰፋ ዝርከቦም ሰበስልጣን ብዛዕባ ውዕል ፕሪቶሪያን ኩነታት ተመዛበልትን ተዘራሪቡ ከም ዝተመለሰ ጸብጻባት ይሕብሩ ምንጭታትና እቲ ፕሬዝደንት ብፍላይ ካብቲ መዓልቲ ጀሚሩ ኣብ ቀይዲ ውዒሉ ከም ዘሎ ይስምዓና ይብሉ ኣብዚ ጉዳይ ካብ ቢሮ ሰላምን ጸጥታን ትግራይ መብርህ ንምርካብ ዝገበርናዮ ፈተነ ኣይሰመረን ጀነራል ታደሰ 30 ሚያዝያ ካብ ስልጣኑ ካብ ዝዕሎን ነዘ ናብ ቤት ጽሕፈት ፕሬዝደንት ከይዱ ኣይፈልጥን ስልጣን ከም ዝሓዘ ምስ ዝገልጹ መራሕቲ ህወሓትን ዝኾነ ርክብ ኣይገብርን እንተኾነ ኣብ ጥቃ ገዝኡ ናብ ዝርከብ ናይ ውልቁ ቤት ጽሕፈት ከም ዝኸይድን ዝበዝሕ ግዜኡ ኣብ ገዝኡ መጽሓፍቲ ብምንባብ ከም ዘሕልፎን እዮም እቶም ምንጭታት ንቢቢሲ ኣረዲኦም እቲ ኣብ ትግራይ ዘሎ ወጣር ኩነታት ይምልከተና እዩ ዝብሉ ንጀነራል ታደሰ ዝረኸብዎ ኣካላት ከም ዝነበሩ ኣረጋጊጾምና ካብ ሕብረት ኣውሮጳ ዝተለኣኸ ከም ዝኾነ ዝእመን ነባር ኖርዌጃዊ ኣምባሳደር ቅድሚ ሓደ ሰሙን ኣዛሪብዎ ከም ዝኸደ ይገልጹ ብፍላይ ብድሕርቲ ናይ ብሮብዕ ተጓንፎ ንሱ ዝቆጻጸሮ ዝኾነ ነገር ከም ዘየለን ኣብ መጻኢ እንታይ ክፍጠር ከም ዝኽእል ንቤተሰብን ንመቕርባቱን ዘጨንቕ ኮይኑ ከም ዘሎን ቢቢሲ ካብቶም ምንጭታት ክርዳእ ኽኢሉ ዛጊድ ኣባላት ሓለውኡን መኪኑን ምስኡ እዮም ዘለው እንተኾነ ብዘይስሩዕ መገዲ እቲ ሓለዋ ከም ዝቕነስን መኪኑኡ ከም ዝውሰድን ይሰምዑ ከም ዘለው መቕርባቱ ተዛሪቦም ጀነራል ታደሰ ኣብ ዝሓለፈ ንልዕሊ 2 ወርሒ ብዙሕ ካብ ገዛ ከም ዘይወፀ ድማ ሓቢሮም እቲ ናይ ብሮብዕ ትእዛዝ ኣዝዩ ዘሕርቕን ዘቆጥዕን ነይሩ ናይ ምዝራብን ናይ ምንቅስቃስን መሰሉ ተሓዲጉ ከም ዘሎ እዩ ዘርኢሎም ኣብ ናይ ገዛ ማእሰርቲ ከም ዘሎ ብቁልዕ ዘርኢ ከም ዝኾነ ድማ ንቢቢሲ ገሊጾም